السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة الجينواز الأصلية، البنة تاع زمان، le vrai goût تاع le biscuit roulé، le vrai goût تاع la pâtisserie تاع بكري. ما تنساوناش j'aime و commentaire، اشتراك في القناة إذا كنتوا جدد. donc بثلاث مكونات فقط راح تحصلي على le vrai goût. هاد المكونات هما 4 حبات بيض، كيلة كاملة 150 غرام تاع السكر، تاع الفرينة عفوا، وكذلك كيلة ناقصة إلا ربع sucre cristallisé. Et après les goûts، إذا حبيتي تزيدي منكهات فانيليا زيدي فانيليا، إذا حبيتي ديريها au chocolat نقصي ربع كاس تاع فرينة و complétيه بالكاكاو. انا درت les deux recettes. La première recette درتها ب la vanille عادي. ال récipient تاعي حطيت فيها 4 حبات بيض، رشه ملح، كيس تاع فانيليا، كيس la quantité تاعي تاع السكر اللي هي كاس الا ربع، خلطتهم على السرعة الخامسة وحتى يولي يبيض. نزيد لها encore 2 minutes، la totalité دات لي 7 minutes. كيفاش نعرف بلي الخليط تاعي واجد؟ كي نخدم هكذا بال spatule ويخلي لي هذو les traces، هنا نعرف بلي القوام مناسب جدا. بالنسبة للفرينه ايضا، طريقه الخلط تاع الفرينة باستخدام هذا spatule، موش اي fourchette ولا fouet، parce que راح يخسر لك ال volume. ان هذيك الفرينة اللي عندي نقسمها على ثلاث دفعات، كل دفعه نديرها وحدها ونصفيها ونبدا نخلط هكذا بال spatule من الفوق لتحت. اي نوع spatule عندك، مش obligé يكون plat بهذه الطريقه، المهم ما يكونش fouet اللي يخسر لي الحجم اللي تحصلت عليه تاع البيض، parce que هذا ال volume او خدم لي الخدمة تاع الخميره. au lieu ما نزيد خميره ولا اي محسن اخر، راح ندير نخدم بهذه الطريقه. نديرها في البلاطو تاع ال four الكبير، ال four العادي، ونحاول نعطي لها شكل مستطيل ونحاول نسوي في الارتفاع على قدر المستطاع. نسخن ال four تاعي على 180 درجه من التحت ومن الفوق، ونشعل عليها 7 دقائق، ما نخليهاش تحمر باش نقدر نخدم بها كما حبيت. وهذا هو ال volume اللي عطات لي، كما راكم تشوفوا حوالي سنتيمتر ونصف، مرتفعة جدا. يعني تخدمي بها واش حبيتي، حبيتي une génoise، pardon، une tarte، حبيتي un gâteau roulé، كيما حبيتي. انا هنايا tout simplement جبت la confiture تاع les fruits rouges، زدت عليها شوية شربات باش تجيني la pâte طرية، ودرتها وزدت لها رشه تاع ال sucre glace كما قلت لكم à l'ancienne. هذا le gâteau roulé c'est à l'ancienne vraiment، لو كان ديريه تذوقيه يجيوك واحد الذكريات، vraiment c'est spécial. La deuxième recette، انا juste زدت le cacao، قسمت le gâteau تاعي على ثلاثه، خدمت به un petit gâteau d'anniversaire لوليدي. ديري واش حبيتي comme crème، حبيتي ديري la chantilly مع les fruits، حبيتي ديري un ganache. وهذوك les chutes de côté اللي نحيهم دايما ن utiliserهم، نخدم بهم des verrines كيما هادو، décoration كيما حبيتي. ان شاء الله تجربوها تعجبكم، والى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.